السلام عليكم. كيف ما وعدتكم في الفيديو الاول بلي راه غادي نطرق ان شاء الله الفيرسمون اون روطار اللي كيمثل تخوازيام بارتي في الكونستيتيسيون ديال لا سوسيتي. ما علينا، نبداو على بركه الله. عندنا هاد ليكزامبل هذا قال لك une société, un actionnaire a souscrit 150 actions en numéraire qui viennent là au moment de la constitution d'une SA, dont le capital de 3 millions est divisé entre 30 000 actions de 100 dirhams, dont 20 000 actions en numéraire libérées du quart à la souscription. هنا اش قالوا لكم في هذا ليكزامبل؟ قال لك واحد لاكسيونير ا سوسكري، حفظ، سجل 150 actions en numéraire au moment de la constitution d'une SA. اش كيقولوا هنا في المثال؟ قال لك هاد السيد في المومون ديال الكونستيتيسيون ديال السوسيتي، في اللحظه اللي غادي تاسس فيها الشركه، حفظ باللي راه غادي يشري من عند، غياخذ عندهم 150 اكسيون. حفظ، هي سجل في هذاك سميتها سميتها كيتسمى الروجيستر ديال اللي كيسجلوا فيه لي ديتاي ديال السوسيتي، الريجيم وداك التخربيق، سجل باللي راه كوم كوا غادي ياخذ عندهم 150 اكسيون. Dans le capital de 3 millions, le capital de la société est 3 millions de dirhams est divisé en 330 000 actions, 200 dirhams. Comme on dit, le prix unitaire de l'action est 100 dirhams. Dans 20 000 dirhams, 20 000 actions en numéraire libérées du quart à la souscription. قال لك 20,000 من هاد الكابيتال ce sont des actions en numéraire libérées du quart à la souscription. دونك راه 20,000 اكسيون غضربها في 100 هي 2 مليون، والكار ديالها هي 500 اكسيون. دونك هاد 500 اكسيون ليبيرات ا لا سوسكريبسيون. نمشيو لونغيسترومون ديالها. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي. هنا ما جاوش نيشان وداروا سميتها البروميس دابور وديك التخربيق، ديجا راكم عارفينهم. كدير اسوسي كونت دابور اون نيميرير، اسوسي كونت دابور اون ناتير الا كانت عندك، كتحط المونطون ديالهم وكدير كابيتال سوسيال وتجمع لا سوم ديالهم وتحطها تما. هنا جاو نيشان داروا اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي اللي ما درناش ليه لابيل، وهنايا ابلي اي نون فيرسي عيطنا عليه وباقي ما تفيرساش. هو هذيك 500 اكسيون اللي قلت لكم قبيله ديال لو كار ديال 2 مليون. ما علينا. ليبراسيون ديال بروميير كار، ليبراسيون قلت لكم ديما كتكون على شكل كلاس 5، يا اما بنك يا اما اسبيس على حساب المويان اللي ليبيرا لنا بهم. وهنا كتسولدي هذاك لو كونت ديالاش ديال لابيل. حيت ملي كتغياليزا لو فيرسمون ولا ليبراسيون خصك تسولدي هاد لو كونت وكتحط المونطون ديال لو كار هنايا. من بعد ابيل ديال دوزيام كار راه كيكون بنفس المونطون. ليكريتور ديالاش كدير اسوسيي كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي اللي درنا ليه لابيل وباقي ما تفيرساش لينا هو لو كار. وهنا اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي، هذاك لو مونطون اللي بقى اللي ما باقي ما عيطناش عليه. ليبراسيون ديال دوزيام كار، اش قالوا لنا بعدا على الدوزيام كار؟ هذاك لاكسيونير اللي قلنا عنده 150 اكسيون نو ريبوند با على لابيل دو دوزيام كار، ما جاوبناش على الدوزيام كار، يعني ما فيرساش لينا. ابري ميزون دو مور سي تيتر سون فوندي ا 8000 درهم، les intérêts de retard sont 10% et le retard constaté est de 3 mois. وهنا نسات مدام معتصم ما زادش واحد الدوني راهي و transfert de change على 100 درهم. ما علينا. هنا في ليكريتور ديال ليبراسيون ديال دوزيام كار اش غنديرو؟ لا بنك هاد المره ما غتوصلش بلانتيغريتي ديال لو كار، ما غتوصلش ب 500 الف درهم، بلوتو غتوصل ب 500 الف درهم ناقص لو كار ديال ديك خاينه اللي ولا ديفايون ما عاجز عن التسديد. هنا هذاك خونا شحال عنده 150 اكسيون، ياك تبعوا معايا التمرين. عنده 150 اكسيون. فاش حنا عارفين راه 100 درهم لاكسيون، لا ضربنا 150 اكسيون في 100 درهم شحال غتعطينا؟ غتعطينا 15000، ياك. و 15000 لا شديناها ودرنا لها لو كار ديالها، 15000 لا شديناها وقسمناها على 4 شحال غتعطينا؟ هانتوما قسموها في الكالكيل وغتخرج لكم 3750. هذا هو لو كار، لو كار ديال داك السيد اللي ولا ديفايون، لو كار ديال داك السيد اللي ولا ديفايون. دونك حنا اش غنديرو؟ لا بنك غتوصل غتشد هذيك 500 الف ديال لو مونطون ديال لو كار ديال كابيتال سوسيال كامل، غتنقص منه 3750 لي لو كار ديال داك السيد اللي ولا ديفايون.
عاجز عن التسديد. دونك راه هي اللي داروا هنا. هنا بلا ما تمشيو تخدموا بهاد الكالكيل راه شويه معقده. هنا ما غاديش تطبقوا هذه، بليتو غتشدو هنا غتحطوا لو مونطون ديال لو كار، وهنا غادي تشدو تحسبوا هذاك لو مونطون ديال لاكسيونير ديفايون. شحال شحال ديك خاينه دابا حنا كندويو على لو كار. دونك راه غتمشي تشد هذاك شحال عنده من اكسيون وتضربها في الثمن ديالها. ضربها في البخي، غير ما غضربهاش في 100 كامله. غضرب ولا غضربها في 100 وتشدها من بعد تقسم على 4. هذاك هو لو كار ديالو. دونك هاد لو كار ديالو ما غيمشيش لابونك. دونك هاد لو كار غتقسمو من 500 الف اللي غيعطيك هاد لو مونطون. متفقين ياك؟ ما علينا. من بعد ملي كنديرو كنبريزونطيو هاد ليكريتور، اش كنديرو؟ هذا راه هو الاكسيونير ديفايون، هذا الكونت ديال الاكسيونير اللي ولا عاجز عن التسديد. كنستعملوا هاد لو كونت 3 4 6 3. كتحط هنا لو مونطون ديال لو كار ديال داك السيد اللي ما قدرش يسدد. من بعد خصك دير البريزونطاسيون ديال لاكسيون ديفايون، لا سيتياسيون ديال لاكسيونير ديفايون. اش كدير فيها؟ هي فين كيتزادوا فيها لي زانتيغي و لو ترانسفير دو شونج وداك التخربيق. ما علينا. هاد المونطون اللي هنا كنخليوه هو الاخر، ماشي هو اللي كنجبدو هو الاول. اشنو كنمشيو كنحطو المونطون الاول هو شحال؟ هو لو كار ديال داك السيد. من بعد كنخدمو بالبروغاطا، كنشدو هاد لو مونطون كنضربوه في شحال بورسونتاج ديال لانتيغي، وكنضربوه في شحال ديال لو موا عطل علينا. كضربوا في شحال هنا راه قالهم لنا ديجا عنده 3 موا وعنده 10% ديال لي زانتيغي دو روتار. شديناهم ضربناهم في بعضياتهم اللي عطانا 93.57. وهذه عاوتاني غنديروا ترانسفير دو شونج. راه قلت لكم راه نسيتها مدام معتصم، راه زدناها. هادو كيتسموا دي ماجوراسيون اللي غيتزادوا على هاد خينا. هادو سي سون دي بيناليتي دو روتار. دونك راه كنتسالوه هاد خينا ما جابش لنا هاد لو مونطون وتزاد عليه هاد ديال لي زانتيغي والترانسفير دو شونج. دونك شحال ولينا كنتسالوه؟ 3943.75. هذا هو المونطون جلوبال اللي كنتسالو لداك السيد. حنا من بعد السوسيتي قررت باللي تبيع لي زاكسيون ديالو لواحد اكسيونير اخر. غدير واحد الجورنال وغتسميه الفونت دي تيتر. الفونت دي تيتر اش كدير فيه؟ كدير فيه اكسيونير ديفايون في الكريدي ولا بنك في الديبي. علاش درنا لا بنك في الديبي؟ حيت حنا الفلوس غيدخلونا ماشي غنخرجوهم حنا. ديما منين يكون كونط بونكير غادي يدخلوا الفلوس، راه غادي ديروا في الديبي. كان غتخرج لا سوسيتي الفلوس غديروا في كريدي. وهنا كتحط لو مونطون ديال لو فونت. راه ديجا قالوا لنا بلي راه لي تيتر ديالو سون فوندي ا 8000 درهم لاكسيون، او 8000 درهم. صافي من بعد هاد لي كريتير درنا. اش غادي نديرو؟ غادي نشوفو شحال هاد كدير واحد الجورنال من بعد هاد لي فونت دي تيتر، كتشوف فيه شحال لاكسيونير دا ديال الفلوس، شحال غادي يشيط ليه ديال الفلوس. اش غنديرو بشحال بعنا ليه ب 8000 وغتنقص منا شحال كنتسالو. راه ماشي هاد المونطون اللي كنتسالو هاد المونطون بليس لي زانتيغي بليس ترانسفير دو شونج هو اللي ولا 3943.75. دونك نشدو 8000 ونقصو من هاد المونطون هي اللي دارو هنا وغنحطوها هنا غنفيرسيوها ليه بليتو. صافي راه ما بقينا كنعرفو ما يعرفنا. دونك خصنا نعطيو رزقو يمشي فحالو. جانا اكسيونير جديد الله يعاونه. اش غنديرو هنا؟ لا بنك تبدلات القضيه ولات في الكريدي. علاش ولات في الكريدي؟ حيت لا بنك سوسيتي غتخرج الفلوس من لا بنك باش تخلص بها لاكسيونير ديفايون ديالها. دونك لا بنك كريدي واكسيونير ديفايون ولا هنايا. وهنا كنحطو لو غوليكا المونطون الفرق ما بين شحال بعنا وشحال كيتسالنا. صافي هادشي اللي عندنا في لونغوجيسترومون ديال لاكسيونير ديفايون. من بعد راه كتقول لكم بعد الخطرات دير ليا الريزولتا ديفايون. بعض المرات لما قلتش لكم راه ما ديروهاش. كتمشي كدير لي سوم اونكيسي ولي سوم ديكيسي. لي سوم اونكيسي هما الفلوس اللي كنتسالو لداك خينا. لا سمحوا لي، لي سوم اونكيسي هما لي فلوس اللي دخلوا لداك خينا، الفلوس اللي توصل بهم. هو الفرق هو الربح اللي هو الفلوس اللي شاطوا ليه هما لي سوم اونكيسي. ولي سوم ديكيسي هما الفلوس اللي نقصنا منه، غير هما ما كتدخلش فيهم لي زانتيغي وسميتها. كدير غير لو كار ديالو، يعني شحال كنا كنتسالو بلا لي زانتيغي بلا داكشي ديال الغوطار، وكتشوف لا ديفيرونس اللي بيناتهم. صافي كتحط راك هذه غير كتحفظ غالبا. كتعاود تحط هاد لي زيتاب اللي عندك هنايا وكتحط المونطون هنا. سوم اونكيسي قلنا هي شنو هي الفلوس اللي شاطوا لديك خاينه داك لاسوسيي.
وهنايا السوم ديكيسي هما الفلوس اللي كنتسالوه، لو كار اللي كنتسالوه بلا لي زانتيغي و الترونسفير دو شونج، وكدير الفرق بيناتهم 4056.25 ناقص 3750. هذا هو الغوليكا اللي بيناتهم. فهاد الحاله غنكونوا سالينا البروبليم ديال ليبيراسيون اللي كتمثل في الفيرسمون اون روتار. كيف ما قلت لكم لي زيكريتور غير كيتعاودوا، خاصكم غير تراجعوهم مزيان، تحفظوهم ولا حاولوا تفهموهم، راه اصلا ساهلين. البروميس دابور عندكم ثلاثه ديال لي زيكريتور كدوزو منها، البروميس دابور، لابيل، ومن بعد الليبيراسيون. غير هي في هذه الحاله الاخرى غادي بروميس دابور راه ما كتبدلش. الحاله الثانيه ديال لابيل حتى هي ما غاديش تبدل، غير هو فين غادي توحلو، غتمشيو غتشوفوا الوقت اللي ولا فيه داك خينا ديفايون عاجز عن التسديد، هي اللي غيطرا فيها واحد البتي شونجمون. هذاك لو شونجمون راه هو اللي غادي يطرا هنا، راه نفس البروسيدير. كتشد القسط ديالو كتنقصو من الكونط ديال البنك باش ما توصلش به، صافي. من بعد كيجي الفونت ديال لي تيتر ديالو لي زاكسيون ديالو لواحد اسوسي اخر، ومن بعد كتشدو كتعطيو لديك خونا رزقو، كتشد الفونت ديالو بشحال بعنا وبشحال كنتسالوه، هذاك لو مونطون اللي داخل فيه لي زانتيغي ترونسفير دو شونج. ومن بعد كتشوف ديك خونا شحال ربح، شحال دا معاه ديال الفلوس. ومن بعد لا بغيتي الا قالت لك دير السيتياسيون ديال هاد خاينه، سيتياسيون ديال لاكسيونير ديفايون، كدير سوم اونكيسي هما الفلوس اللي ديالو اللي شاطوا ليه، والسوم ديكيسي هما لو كاغ اللي دعنا فيه حنايا اللي ما خلصناش فيه. وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى نكون فدتكم بهذا الفيديو واخا غير بالقليل، والله يسر الامور للجميع، الله ينجحكم ان شاء الله. يلا.